بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كي راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وفي صحة جيدة كي يوصلكم هذا الفيديو. البنات، اولا وقبل كل شيء نشكركم على التفاعل اللي تفاعلتوه معايا الفيديو اللي فات. Bon البنات، قبل ما نقول لكم، قبل ما نوريكم الموديل تاع نهار اليوم اللي كنتوا طلبتوا مني باش ندير لكم موديلات عليه، كنتوا الحيتوا بكثرة. نقول لكم راهي كاينه مفاجاة البنات، بصح بقاو معايا حتى لاخر الفيديو. في اخر الفيديو راح نقولوا هي المفاجاة. Bon البنات، كيما راكم تشوفوا، كيما قلت لكم باللي غادي نولي نوري لكم المنتجات تاع الورشة تاعنا، كل خطره نحط لكم موديل. وتاني هذا الموديل كانوا طلبوه مني، كان شغل دمجت موديل مع موديل. كيما راكم تشوفوا البنات، هذا bouti تاع قاطفه، خدمناه حنا في الورشة تاعنا بالقاطفه ب la ouate الرقيقة، يسموه ال matelassé، كاين اللي يقوله matelassé، كاين اللي يقوله bouti، كل واحد كيفاش يقوله. وحطيته البنات، درته مع هذا الموديل تاع ال drap. كنتو البنات طلبتوا مني بكثرة اني ندخل لكم موديلات واحدة اخرى. هادوك اللي فاتوا كانوا لاقوا تفاعل كبير جدا جدا. والله يا البنات صدقوني، والله خدمت في كل موديل، خدمت رولويات منه والحمد لله. بعت منه ما شاء الله، خدمت منه ما شاء الله، وشراو عليا من كامل اقطار الجزائر، قطر الجزائر عفوا. كانوا بزاف مشتركات قالوا لي بلي ديري لنا موديلات واحدة اخرى. Voilà البنات، شوفوا هذا الموديل يا البنات، شوفوا الروعة تاعه، صراحة انا هبلني. Voilà البنات، شوفوا كشباب، شوفوا هذاك ال brodé البنات بالحرير، برودينه بالحرير. Voilà، وهاد المرة البنات تاني نظرا للطلب تاعكم راني درته في قماش تاع ال métis. كاين اللي يعرف ال métis وكاين اللي ما يعرفهاش البنات. ال métis قماش قديم من بكري من بكري، من جدات جداتنا كانوا يخدموا فيه ال brodé. هذا ال tissu البنات يقعد à vie، tellement شباب، tellement ال qualité تاعه شابه، يقعد لكم à vie. Voilà البنات، كيما راكم تشوفوا درت زوج مخايد unis عمله، ما بغيتش ندخل فيهم ال brodé كيما تاع المرة اللي فاتت، درت وزوج مخايد مبرودين. شوفوا البنات كي خرج الشباب هذاك ال brodé، هذاك ال motif. البنات راهم كاينين موتيفات هبال، كل خطره راح نحط لكم موديل. Voilà البنات، ال drap métis كيما راكم تشوفوا فيه 2 متر 50 على 2 متر 50. Voilà، درته مع هذا ال bouti تاع القطيفه. شوفوا كي طبعه البنات، زاد فيه النص. كيما قلت لكم البنات، كانوا بزاف مشتركات وزبائن، بالاصح زبائن، طلبوا لي باش ندخل موديل جديد، وهنا لبينا الرغبة تاعكم ودخلنا لكم موديل جديد. ان شاء الله يا ربي يكون نال الاعجاب تاعكم. كاين البنات التوصيل 58 ولاية، توصلكم المنتوج تاعكم، يوصلكم ال produit تاعكم حتى لباب الدار. Voilà البنات، وخلوا لي الاراء تاعكم في les commentaires. كما تعرفوني نبغي الاراء تاعكم، واللي عندها اي سؤال تتفضل به. هذا البنات منتوج من منتجات الورشة تاعنا، راه كاين بزاف منتوجات، وهذا بالاجتهاد تاعنا طبعا. ان شاء الله نكونوا وفقنا وكفينا ووفينا، وان شاء الله يكون نال الاعجاب تاعكم. واللي بغات البنات اي حاجة ولا اي استفسار، ولا ماشي شرط في المنتوج، اللي بغات في الخياطة، في الموديل ولا اي حاجة، راني هنا نجاوب على كامل الاسئلة تاعكم. هذه هي البنات، وكما قلت لكم راح نحط لكم ان شاء الله موديلات اخرى، موتيفات اخرى من ال brodé مع الوان اخرى من هذا ال bouti. هذا ال bouti البنات فيه كامل les couleurs، وطبعا اللون تاع ال brodé يتبع اللون تاع ال bouti. Voilà، par exemple نديرو هنايا grenat، نديرو ال brodé بال grenat، نديرو هنايا vert، ال bouti نديروه vert، نديرو ال brodé بال vert. زعما لكم كاين les modèles البنات، ولكم كل الاختيار في الالوان. هذه هي البنات، ان شاء الله يكون نال الاعجاب تاعكم. خلوا لي البنات الاراء تاعكم في les commentaires، واللي بغات تتواصل معنا بخصوص المنتوج، بغات تشري، راح نخلي لكم la page تاعنا تاع الانستغرام في صندوق الوصف، راح نخلي لكم la page فيسبوك، بزاف راهم يسقسوني عليها. واللي عندها واتساب ولا عندها فايبر، بهذا ال numéro تاع التليفون في اسفل الفيديو تجي عندي نوري لها les modèles، كاين بزاف تاع les modèles البنات. شكاين تاني. هذه هي البنات، هادو هما كامل المعلومات. خلونا الاراء تاعكم البنات، ما تبخلوش علينا. Voilà. ونجو البنات للمفاجأة اللي قلت لكم، مفاجأة سارة جدا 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 جدا. ترى شكرا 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 لمتتبعاتي الوفيات العزيزات على قلبي، وصلتوني لهذه المرحلة البنات. Bon، ما تركزوش بزاف مع يدي البنات، راني محروقه، معليش. شوفوا البنات، رانا وصلنا للدرع بفضلكم. Voilà البنات. Bon، راني حليته من قبل البنات parce que ما نجمش نصبر عليه. Voilà، راه وصلتنا بطاقة الشكر من عند اليوتيوب كما راكم تشوفوا فيها. ان شاء الله البنات تكونوا دائما اوفياء للقناة تاعنا. هذه قناة تاعكم البنات، ما تسمحوش فيها، راكم تتعلموا منها. Même راني غايبة لظروف العمل، الله غالب الله غالب، والله لظروف العمل، ظروف فوق جهدي، راني غايبة عليكم، ولكن راني دايرت لكم فيها ما زعما الشيء اللي تستفادوا منه. راه كاين فيها بزاف صوالح تستفادوهم منها. Voilà البنات، وما نبخلش على خواتاتي باي حاجة كما تعرفوني دائما. نحلوه مع بعض، نجبدوه دقيقة فقط باش ما نبانوش. Voilà البنات، هيا لا تعليم الخياطة للمبتدئين من الصفر، أم سلسبيل. إن شاء الله العقوبة للدرع الماسي إن شاء الله، لما لا، بكم نوصلوا ومعاكم نوصلوا إن شاء الله يا ربي. كنت فرحت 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 مين وصلني، ما تتصوروش يا البنات. حسيت الثمرة تاع المجهود تاعي راني نجني فيها، الحمد لله يا ربي. Voilà، تعليم الخياطة للمبتدئين من الصفر، أم سلسبيل، 100,000 مشترك، الحمد لله يا ربي. والشكر كبير، شكر شكر لكم انتوما اللي وصلتونا لهذه المرحلة، وبقاو معنا ونبقاو يد في يد باش إن شاء الله يا ربي نوصلوا للدرع الماسي، لما لا. Voilà البنات، هذه هي البنات ال surprise اللي كنت باغية نشاركها معاكم. ما نجمتش نشارك الفرحة هذه نقعد وحدي، قلت لازم نشاركها مع مشتركاتي العزيزات. سمحوا لي البنات، راه التليفون يزغد بزاف parce que راني قاضبه بيد وشاده الاخر نواسي باليد الزوجه. هذه هي البنات، ان شاء الله يكون الموديل تاعنا نال الاعجاب تاعكم، وخلوا لي الاراء تاعكم. واللي بغات تشري من عندنا نقولها مرحبا بك حبيبتي، منتوج تاعك راح يوصلك حتى الباب الدار. هذا هو الفيديو تاعنا نهار اليوم البنات. انا نخليكم باش ما يكونش طويل وصامت، والعقوبة ان شاء الله الموديلات واحدة اخرى راح نوريكم كل حاجة تنتجها الورشة تاعنا كيما كنت وعدتكم من قبل. معليش تدي فكرة، تدي نظره، تدي، وكيما قلت لكم البنات اللي عندها اي سؤال ولا اي استفسار راني هنا نجاوب اخواتاتي عليه. تهلاو في رواحتكم حبابتي، والى الملتقى ان شاء الله في فيديو قادم.